السلام عليكم. كما هضرنا في الفيديو اللي فات وقلنا باللي ادارة اتحاد طنجه كيسعاو التخلي عن هلال الطير. ايوا داكشي اللي كان. بالنسبة ل 90% من الجماهير الطنجاويه جاتهم الاقالة ديال هلال الطير قرار مفاجئ وفيه شوية ديال التسرع، لان الكل يعلم ان المدرب كبش فداء لعدة مصالح وكيغطيو الشمس بالغربال باش ما يوقعش القيل والقال، حيت اتحاد طنجه في هذه الفترة محتاجين الانتدابات اللي يكونوا في المستوى وتكون انتدابات مدروسة. اما بالنسبة للمدرب افترضوا اننا جبنا بيب غوارديولا وبهاد اللاعبين اللي عندنا واش غادي يكون شي تغيير؟ الجواب طبعا معروف، مليون الف لا. اتحاد طنجه خصو لاعبين ومدرب يكون مغربي، او لا لاعبين اجنبيين ومدرب اجنبي. ما تقوليش مدرب اجنبي مع لاعب ال total ديالو يقدر يكتب الاسم ديالو. ما كنقصش من القيمة ديال اللاعبين، ولكن المقصود ديالي واضح، والزيزون ما تفهموا غير يماه. اللاعبين كيكونوا محتاجين واحد التحفيز من المدرب ويفهم يوصل لهم كيفاش انكم تقاتلوا على القميص ديال الفريق وتكون عندكم واحد الحب ديال الفريق وتكون عندكم واحد الغيرة على الفريق. طبعا المدرب المغربي غادي يوصل لك داك الشيء من القلب، اما المدرب اجنبي صعيب انه تكون عنده الغيرة على الفرقة، حيت البطولة اللي عندنا ما كتحتاجش انه يكون عندنا شي مدرب اسم كبير، ولكن خصنا يكونوا عندنا لاعبين في المستوى اللي يتقاتلوا على القميص. ومهم الخوت، ما عندنا غرض. اتحاد طنجه كيتعاقد مع المدرب الاسباني، المدرب اللي في المستوى وعنده مسيره طويلة مع عده اندية، منها مورسيا، تينيريفي، ريال بيتيز، مالاغا، ويست بروميت، بزاف ديال الفرق، وهاد الفرق اغلبية اسبانية. المهم الخوت، انتم قولوا لي شنو الراي ديالكم في المدرب الاسباني اللي جابتو اتحاد طنجه والتخلي عن هلال الطير. هادشي اللي بغينا الاخوان كاملين تجاوبونا في التعاليق. السلام عليكم.